السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم جبنا لكم حاجه خارجه على الطبخ. اليوم جبنا لكم كيفاش نرقدوا الحامض. جبنا لكم جوج طرق: حامض مصير والحامض اللي مرقد. غناخذوا الحامض، ما لقيتش الحامض اللي الصفر بزاف، ولكن هادشي اللي لقيت بغيت نشاركو معكم. شي الحامض كيف ما كان، المهم يكون لقيتو الصفر ما كاين ما احسن منه. المهم يكون ديال الدار، ما فيه لا صودا ما فيه حتى حاجه، ويعني وتيبقى يعني كيتبقى مرخيص ومزيان، والمذاق تاعو سبحان الله كيجي مغير على ديال الزنقه، كيجي زوين. عندي كينوص الحامض هنا، وعندنا الملحه وعندنا الزيت. انا الحامض دائما تنقطعو باش ما ياخذليش مساحه بزاف في القرعه. كاين اللي كيفلح الحامضه تقسمها على 4 وكي ما تيحلهاش كامله، تيخليها من التحت مسدوده شويه، وتيدير وسط الملحه وتيستفها. ولكن ديك الطريقه تتهز ليا، ما غتهزيش قرعه بزاف، غتهز غير تقريبا شي 7 او 5 الحامضات صافي غتعمر ليا المساحه، ولكن المساحه لداخل تبقى دائما خاويه. انا كنفضل هكا مقطع على 4 هكا، وتيبقى ليا مده طويله. يعني واخا الا بغيت نرقدو دابا، الا بغيت منا كامله 20 يوم صافي نبدا نطيب به. كيجي زوين، ماكلتو ما بقى فيه لا مروره، ما كتبقى حتى حاجه. تبعوا معايا الطريقه وغتنجح معكم. راه كاين واحد والطريقه ديالو، كاين اللي كيشدو كيتقبو كامل بالعود ديال السنان، وتيكب عليه تيستفو في القراعي، وكيدير عليه الملحه وتيكب عليه الماء طايب. انا هذا جربته ما صبر ليش، يعني يا مده صافي كيبدا يصوف. اما هاد الطريقه هذه اللي غندير لكم مزيانه وكتصبر، ما تصوف لكم ما حتى حاجه. هذه كنشدوا الحامض كامل تنقطعوه هكا على 4، صافي تنحيدوا له داك الجوانب هذوك الزوائد، صافي تنقطعوا على 4 هكا، صافي كنحطوه في البول. باقي واحد 3 وحيدات باقي ما كملتهمش، راهم باقيين. دائما الحامض يكون في الدار ما يخطاكمش. دابا راه ملي تيكون الوقيته ديالو، شحال ديال مرات تيكون غاب 2 دراهم، شكون بغاه ولا قل كاع. راه ماشي بحال دابا مازال رمضان تيكون شويه طالع. ايوا 2 دراهم واخذ منه 10 كيلو ولا 20 كيلو. والله الا رقدت انا اكثر من 10 كيلو اللي رقدت، تيبقى ليا في الدار تعجبني تنطيب به. هو فيما نطيب راه خاصني دائما ندير 2 طروفات 3، لان المذاق تاعو كيجي زوين زوين بزاف، ماشي شويه، ماشي بحال ديال الزنقه، كاين فرق كبير. جيبي 5 كيلو مثلا ديال الحامض ديرها في قريعات، اولا اللي ما عندوش القراعي يدير في البوتيزات ديال الزيت اولا ديال الماء. غتشدوهم تاني هكا بهاد الطريقه النيت، وغديروه في بوتيزه عمروهم مزيان، ومني تبغيو عاد من يطيب ديروه في القراعي. عندكم شي 3 القراعي يعني تهز لكم ديك 2 قراعي او 3 بالبوتيزه. من يطيب رجعوه في القراعي وكبوا عليه الزيت من الفوق باش ما يخسرش لكم، حتى هو تيبقى مزيان. صافي حنا شدينا القرعه تاعنا، كناخذوا كل ربع ديال الحامض، كنفندوه مزيان في الحامض من كل الجهتين بجوج، وكنستفوه. هاد الطريقه تتبقى مزيانه. ها هي مره حركوا، ماشي اليوم القرعه حتى الغدا، حركوا القرعه بحال دابا درتوه اليوم حتى الغدا، وشدوا القرعه تاني وكفيوها، يعني قلبوا له وجهها على كفاها، يعني باش الملحه تخلط. مره حركوا الملحه، وراه تيبقى تيصبر وما تيطرالو حتى حاجه، واخا يبقى عام كطرالو حتى حاجه. انا شارك معكم جوج يعني 2 طرق. هذا الحامض مرقد، الا بغيتوه حامض مرقد ولا بغيتوه حامض مصير اللي بغيتو. هو الحامض مصير يعني تيبقى مده طويله، وكديروا به ديك الطنجيه كيدير بحال هكا الدجاج اللي كان محمر، اولا الدجاج بحال هكا كان عندك شي مناسبه، عندك شي عرس او عندك شي اسبوع شي اختانه مثلا، تيليق فيه داك الحامض مصير. والحامض مرقد هو ديال الدار يعني دائما، وكاين اللي كيعجبو الاخر، ما كل واحد والذوق ديالو. صافي تنبقاو
ندهنو ماشي ندهنو يعني كنغطسو الملح بالملحه في الجهتين بجوج. صافي حتى كنكملو الكميه كامله ديال الحامض. انا هزت ليا كيلو ونص نيشان كان بزاتو ليا، عندي قرع شويه كبيره. انا راه ماشي انا راه دايره بزاف، راه ماشي مدايره، راه شي مدايره في البوتيزات، شي مدايره في القراعي، فهمتي؟ ها نتوما انا نوريكم بجوج ديال الطرق. هذا عندي حامض مصير، هذا عندي كان عندي في البوتيزه، يعني البيدون اللي كان فيه الماء. هذا شديته بالطريقه اللي وريتكم دابا، ما درتش الماء نهائيا. صافي كتستفوه وكتغطيوه، لا زيت لا والو. لا بغات ديروا كاع شويه زيت ماشي مشكل من فوق، ولكن راه ما كنديروش حس الماء. صافي هكا وسديه. صافي داك الملحه كتبقى تطلق الماء، وعاد الحامض تطلق الماء بجوج. صافي الا سدينا هكا، هذا هو الحامض مصير. صافي الا بغيتو يجيكم بحال الاخر. صافي وهانتوما غتشوفوا الماء اللي طلق ليا ديال راه تقريبا هذه شي شهر ونص اولا شهرين باش رقدته. شوفوا الماء اللي طلق، راه طلق بزاف الماء ماشي شويه. وانا كدايره في البوتيزه كما قلت لكم، يعني في البيدون. شوف شحال الماء طلق. انا عاد حولته دابا في القراعي، حيت ميمكنش 10 كيلو غندير فاش غندير، خصني قراعي بزاف. فما كدير بالبيدونات وكتخليهم يطيبوا. صافي ومن بعد كترجعيهم. صافي دابا هذا غنديروه مرقد. انا غير وريتكم الطريقه كيفاش غنديرو ليه. هذا المرقد تركبوا عليه الماء. تقريبا هز لي شي نص سيطرو د الماء هنايا، حامض بزاف، شي نص سيطرو ولا كامله، ما كامله سيطرو الا ربع. صافي كنعمروه حتى الفوق، تنخليوه واحد شويه الفوق. صافي شي شحال المشاط، ما خصنيش الماء بزاف، القرعه يلاه فيطرو. صافي كنجيبو في هاد اللحظه كناخدو الزيت وكنغطيو وجهو مزيان باش ما يصوفش ليكم. صافي هذه الطريقه المعتمده عندي، وراه كتصبر، يعني راه كيصبر بزاف. ما درتوش الزيت يقدر يصوف لكم، ولكن هكا بهذه الطريقه ما تخافوش منه. دائما هذاك الزيت هو اللي تيحجب الغموليه، اي حاجه ما كتخليهاش تدخل تما، ما يصوف لكم حتى حاجه. صافي كنسدو قرعه مزيان، ولا شتو قرعه ما كتسدش مزيان ديروا شويه في ميكاهيل او عاد تسدوا بها مزيان. هي اي حاجه الا بغيتها تصبر لكم مزيان ديروا بلاستيكه باش الهواء ما يدخلش ليها، بخاطر ملي تخلي الريح راه هي اللي كتخمج، يعني الحماض او عندك شي حاجه مرقده تما كتكونش مسدوده مزيان. هي من الاحسن كيما ديري بلاستيكه وعاد تسديها من الفوق. صافي الحامض عندنا المرقد وعندنا المصير. نتمنى يعجبوكم. الا تبعتوا هاد الطريقه راه غنجح معكم ان شاء الله يا ربي. وما تنساوش مرة تحركوا، وما تنساوناش من الدعم والاشتراك وجيم وشي تعليق يكون زوين، ورمضان مبارك.